ننزل بس لعب من الانترنت، خلينا نسوي اللعبه مالتنا نلعبها، مو صحيح احسن؟ نسوي لعبه؟ نسوي لعبه اي. شلون نقدر نحكيها عن الاسبوع الجاي مثلا؟ نغيرها نقول له سيف بروجكت، اذا تبون تخزنون القصه مالتكم زين نقول له فايل سيف اس زين سموه مثلا الفايل مالتكم اوكي يخزن. زين هاي اللعبة اسمها صائد الأشباح. جوست باستر. يلزم الأشباح. زين هاي اللعبة فلازم طبعا ابدي بروجكت جديد. هاي الخطوات انا راح انزل لكم اياها لبابا او ماما بالايميل. اوكي؟ حتى تمشون عليها. اول شيء طبعا اختار الخلفيه هاي الغابه المخيفه وياها الشبح. اي فالشبح. زين؟ هذا البرنامج اللي راح اضيفه. من ادوس العلامه العلم الاخضر زين حتى يشتغل. راح اقول له فور ايفر عيده. يعني شنو؟ راح يظل يكرر ويكرر باستمرار ما يوقف. زين الى انا اقول له انا ستوب. فهذا الشبح راح يختفي، ينتظر 1 سكند بعدين يظهر، بعدين ينتظر 1 سكند بعدين يختفي. بس كل يوم مواقف مختلفة. اي زين هسه هاي اول خطوه اول برنامج زين انه اخلي الشبح يظهر ويختفي يظهر ويختفي. مواقف مختلفة. هسه شلون هسه نحكي شلون اسوي باماكن مختلفه. اول شيء بس مهمته انه يظهر ويختفي هذا الشبح. هسه اريده يختفي على قولة رضا، اريده يظهر ويختفي باماكن ما اقدر اتوقعها يعني. زين كل ساعه يختفي ويظهر بمكان. فراح اضيف له هذا الايعاز اللي هو جو تو، يعني يذهب هذا الشبح راح يذهب لمكان بيك راندوم. زين حكينا قبل شويه عن الراندوم كانه انا قاعد اغمض عيني واخذ في شيء بشكل راندوم، كانه قاعد اختار مكان راندوم. والله ما نهم بعدين نكمل. اوكي القصد هذا لو شو اسمه هو اللي هو هو راح يظهر اي بالراندوم عشوائي بالضبط عشوائي. فراح اختار طبعا شنو اكس وواي. الاكس وواي يعني المكان مالته. فهنا يا نقطه يا بكسل اريده كانما يظهر على الاكس زين افقيا، ويا بكسل اريده عموديا. زين فاضيف له هذا الايعاز اللي هو راح يختار مكانه. نعم. ها؟ تقدر انا راح اشرح لكم هذا وانتم تقدرون تشتغلون بالبيت او من نجي الاسبوع الجاي نشتغل سويه. اوكي حتى هاي اللعبه نسويها سويه. فهسه صار عندي شبح يظهر ويختفي باماكن زين عشوائيه. والله الخطوه اللي بعدها انه اقول له انه انا من راح اضغط عليه. زين اريد هذا الشبح يختفي، انه انا قاعد كانما اريد اصيده بالماوس مالتي. فمن اضغط عليه كانما صدته فيختفي. زين وين ذس سبيريت كليك اقول له هايد. اوكي هسه اريد احفظ نقاط، يعني كم مره انا صدت هذا الشبح. زين حتى اشوف انا نفسي فزت مثلا قاعد العب انا وصديقي، انا صدت الشبح مثلا 5 مرات، هو صاده 7 مرات، اذا صديقي هو الفائز من صاده 7. ها اكو العاب يعني نفسها. اي بس ما حد يقول لك راح تفوز.
fun. زين خلينا نعرف شلون احدد اذا اريد احدد. اوكي. فلازم هذا الفاريبل الشرح ان شاء الله على الاسبوع الجاي، يعني وصلوا لهالنقطه ستيب 4 وبعدين اشرح لكم شنو معنى فاريبل. هذا هو مال نهايه المحاضره نحكيها على السريع. اوكي؟ هسه اريدكم على الاقل تبدون بالخطوه هاي. زين؟ ما دام عندنا وقت شويه. لو تردون نسوي نفس فعاليه. فعاليه. 5 دقائق. 5 دقائق. يلا. مو؟ يلا خلي قصة شيء. خلي نشوف منو جاب قصه هالاسبوع. انا اريد جابتها بالانجليزي بس انت قريتي ذاك الاسبوع مو؟ اريد واحد ما قرا هالاسبوع. ما يخالف. انت ما قريتي؟ جبت قصه؟ ما جبت يلا. حبيت انه اقرا هالاسبوع اوكي على الاسبوع الجاي عشان نعطي الاطفال البقيه مجال. انتم ما قريتوا الاسبوع الراح؟ يلا. وين قصتك؟ حافظ نشيد؟ خوش يلا الاسبوع الجاي اطلع لك. ما راح اسوي قصص. اسمع احب هاي الرواية لأنه نقرأ هو طفل يتيم الأم والأب وجاهد بحياته وتعرض للعنف الجسدي وعدم الأكل والشرب وما حس بحنان أمه وأبوه بس جاهد إنه يصير مستقبله أفضل. احسنت. طيب شوي. ولد ونحن في إصلاحية الأحداث ولمدة طويلة بعد مولوده دخلت شكوك مؤخرة حول ما إذا كان الطفل سيعيش. استبقى من قطع الأنفاس في هذا الوقت محاولا أن يقرر الاختيار بين هذا العالم والعالم التالي، لكن بعد صراع قليل تنفس الرسالة وأطلق صرخة عالية وارتفع وجه امرأة شابة مهل من الفراش وقال بصوت بعيد: دعوني أرى الطفل وأموت. قال الطبيب وهو ينهى من حيث ما كان يجلس قرب النار وكتم نحوه: أوه يجب أن لا تتكلمي عن الموت بعد. تراقت المرأة العجوز المسكينة التي كانت تعمل كممرضة: ويحي لا تقولي إني سوف أموت. وضع الطبيب الطفل بين ذراعي أمه وضغطت شفتيها الباردتين على جبهته ومرت يدها فوق وجهه ونظرت حولها ثم سقطت إلى الخلف وماتت. قال الطبيب أخيرا: انتهى كل شيء. قالت الممرضة العجوز: العزيزة المسكينة، هكذا هي الحياة. أضاف الطبيب: كانت الفتاة حسنة المظهر أيضا. من أين أنت؟ شكرا. شو اسمك؟ صفقونا. صفا. يلا بعد يلا بصل. أعلى. لا ما قرأتها. يعني ما نتعجل بالحكم على الآخرين. زين؟ ايوه. ندلل؟ أول شيء كانت بنية هي تتكلم القصة عن بنية اسمها عبير وخالد ضاع وأختها رنت. كان مرة يدني روح المدرسة، كان الأخت رنت تقول لها: هي عبير لقد خالد الجميع على يديك. فقالت لها: عبير لقد اختفى خالد بحث عنه في كل مكان. فقالت عبير لقد اختفى خالد بحث عنه في كل مكان. فقالت رنت: إنه مجرد خالد مشتري غيره. قالت عبير: ندلل؟ ما تندلل؟ فقالت العبير: انه مجرد مشتري غيره. فقالت عبير: انه قلم مميز عليه اول حرف من اسمه وهدية الاسم. وبعد ما وصلت الى المدرسة عبير ورنت قرأت عبير صديقتها اسماء. فقالت: ماذا لا أصدق وراء رنت؟ مالك يا عبير؟ قالت عبير: لا شيء يا رنت، هي بنا. بعد انتهاء الدوام ذهبت عبير إلى البيت فرأت أمها فقالت: مامك يا عبير، أراك تحدثين نفسك. عبير: لقد حدث شيء يزعجني اليوم. الأم: هذا الشيء. عبير: لقد ضاع قلم الجيب ولكن هناك شيء يعلمني أكثر.
فيها غسل. شكرا جزيلا. غسل. بعد ما قريت الاسبوعات يلا. شو اسمك؟ احمد. يلا احمد، شنو القصه مالتك؟ وإلى أن يأخذ الكلام الذي يسمع من الآخرين سابقا فالكل انحراف عن صراط الفطرة المستقيم. إذا كسر الطفل نافذة في أثناء اللعب ولم يصبه خوفا شديدا أو ارتباك زائد من شراء ذلك، فعندما يسأل من الذي كسر النافذة فإنه سيشرح الحادث بكل هدوء وتساهل. شكرا جزيلا احمد. تفضل احمد. يلا بعد يلا كرم. قرأت ذاك الاسبوع؟ خلينا نشوف واحد. يلا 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 يقع شوي بس على السريع في المجال الخطير. اوكي شكرا كرام. بعد منو؟ يلا مهدي. سجاد. يلا عرفنا على القصة. حلوة. تحب المغامرات كثير؟ يلا اقرأ لي شوي. تعالوا أقول ثم سيادة البيت جميلة هنا. يا إلي ما أجملها ربما تمضي بي كوني طائرا أجمل. بدي أنا أملك بحار، لماذا لا نعطيها إلى ملكنا البوم أبيض؟ لا أنت ولا أنت، دعوني أرى مكان الذي عشرتم فيها قلادة. عن ماذا تبحث؟ اوكي شكرا يا سجاد. صفقوا له سجاد. شكرا جزيلا. وانا راح ادز لكم هذا الخطوات ماكو مال الجولف باستر زين، واريد هم قلت لكم فكروا شلون نسوي كارت معايده لماما. اوكي نسوي لي اياه بسكراتش زين. واذا عندكم حاسبات او ايباد منصبين عليه حتى تحتفظون بشغلكم بيها، لان الحاسبات هنا يعني مرات ما نلقيها برنامج ممسوح نلقيه كذا زين، فجيبوها تقدرون تجيبون الايباد او اللابتوب مالكم. يلا شكرا جزيلا.